صار لي مدة أنا صحيح عم بتابع شغلكم، فكل الشكر والتقدير مني ومن حسين، لأنه فعلا ما شاء الله عليكم. لما عنا نشامة زيكم نحن كبلد كنا بخير، وأنا بعرف قديش أنتم عم تتعبوا لمصلحة كل المواطنين. كثر خيركم، ويعني فعلا إشي بيرفع الراس. رمضان كريم.